تمام، مبروك على معلم. الحمد لله يا ربي. سواء انا ولا خليل ولا اسامة capitaine، l'essentiel احنا اصحاب sur terrain و hors du terrain، معنا اصحاب كيما ريتو اليوم les circonstances تاع مش l'Afrique، معناها السودان، humidité قويه، سخانه، جمهور، اللهم صل على النبي. الحمد لله، l'essentiel لقيتوا رجال رجال sur terrain وانتصرنا في المقابلة هذه، الحمد لله. C'est vrai que 1-0 من l'Espérance راتت ال KO نتاع 3 و4، راتت برشا occasion ات sur le plan offensif l'Espérance. ريتو اليوم Espérance sur le plan offensif، معناها on a créé beaucoup d'occasions، on a pratiquement dominé معناها l'équipe adverse. C'est normal، هي عملت réaction تاع amour propre في الاخر. L'essentiel كنا نجموا نربحوا اكثر من واحد. بالله الانتصار هذا نهديه لسي سامي طرابلسي. اليوم معناها مش pratiquement فرد ال placement تاع الملاعبيه كيما نتاع الاهلي. الاهلي تلعبوا تقريبا trois pivots فرد ligne. اليوم معناها سويسي طالع عليهم شوية باش يحصر بخيت، معناها مرة هو مرة خالد المولي le numéro 2 اللي هو تخرج من عنده الكره. تقلقت شويه، لكن الخوف لا، معناها ديما معناها لازم واحد ثقته معناها موجوده، وسي نبيل معناها عطى في ثقته، يلزمني نكون في المستوى. صحيح مباراة خذيت فرصتي في مباراة كبيرة نصف النهائي، لكن أنا متعود. ما خفتش وقت اللي خممت في السويسي؟ manque de compétition، بكري ما لعبش مع المجموعة، ما خوفكش شوية الاختيار هذا؟ الحمد لله، المولى ما خيبناش. معناها سويسي لعب تقريبا 60 دقيقة على مستوى عالي جدا، ما قصرش. ال rôle اللي طلبته منه طبقوا بحذافيره، والحمد لله نجحنا في الخطة نتاعنا. سويسي لعبت معاه 3 سنين على فيل، donc مستانسين ببعضنا، شجعناه، هزينا له moral، لعب مليح، هاك شفتوا معناتها pour son معناتها premier match، واحد يشكروا، وقف مليح، عرف كيفاش يقف tactiquement، كنا مليح tactiquement، surtout نحن trois pivots كنا متفاهمين. الحمد لله، ان شاء الله في ال retour نكونوا خير من هكا، وان شاء الله مركيو اكثر من هدف ان شاء الله. اليوم الترجي c'est vrai ربح هدف مقابل صفر، لكن ضيع ال KO في المريخ بالذات، كان ينجم يربح 3 و4. On est trop exigeants. كان تعادلنا 1-1 علاش عدلونا؟ كان تعادلنا 2-2 كان ينجم الهلال يعدل زاد. احنا هدرنا، كنا نجموا نقتلوا المباراة في الشوط الاول، فرصة مساكني، فرصة نيانغ، فرصة بنانا، كنا نجموا 4-0 في الشوط الاول، لكن الهلال في اخر مباراة كان نجم يعدل، واحنا كنا نجموا نسجلوا الهدف الثاني والثالث. هذيك المباراة ما يلزمكش معناها تندم على الفرص، كل مباراة فيها فرص de part et d'autre، منا ومنا، ما لكن ما يتحسب الا الاهداف اللي تسجل. On a eu les opportunités d'aller à 2 et de 3. Mais c'est ça le foot, il faut continuer à travailler, il ne faut pas baisser les bras, il faut continuer à travailler. Il faut continuer à travailler. Un jour ça marche, un jour ça ne marche pas. C'est ça les sensations du foot. Mais je suis content pour ce qu'on a pu réaliser aujourd'hui, pour mes coéquipiers et moi. On a pu mettre ce but qui nous donne un avantage et c'est à nous de finir le travail à la maison. Et في بالي hors-jeu، انا في حبيت مركي قبل ما يهز، فهمت؟ اما الحمد لله، معناها même pas دقيقتين وواحد رجعها في direct. اليوم معناها الناس كل شفتوا معناها عدوا ماتش باهي، ان شاء الله نكونوا حاضرين في retour هكا ونعطيو 100% باش ترشحوا ان شاء الله يا رب. انا نقول لك انا العلاقه، نقول لك ما عادش جيب في الزري، هذاك علاش الماتشات الاخرين المركيت، اما البارح جاب الزري المركيت، ça va هكا ريتو. بالعكس، هذا بطل واحسن لاعب من غير زرير. لا لا لا، بالزرير. لا لا، من غير زرير. لا لا، بالزرير. كان من الاول قالوا باش تربحوا 1 شيء، معناتها نتصور اللي résultat باهي. في الكرة فما غالب ساعات تجيك occasion بركة مركز، ساعات تجيك برشا. ان شاء الله في ال match retour concrétisation تكون حاضر اكثر. mais اهم حاجة اللي مش برشا équipe ات يروحوا بانتصار من هنا ولا حققناه. ما ننساوش مازال عندنا ماتش جمعتين اخرين، لازمنا نكونوا حاضرين باش ترشحوا ان شاء الله لل finale و Champions League هذه، بقدرة ربي ما نزيدوش نضيعوها ان شاء الله. اول مرة l'Espérance ياخذ الاسبقيه خارج الميدان نتاعو وما يرجعش يقبل هدف، شنو اللي صار في دفاع الترجي؟ والله بصراحة كنا حكينا مع بعضنا، معناتها ماك تعرف واحد كي يعيش des situations ياخذ l'expérience، معناتها ماتش الوداد، ماتش الاهلي، à chaque fois معناتها نماركيو نقبلوا اللعب برشا. اليوم قبلنا اللعب لكن ما مركوناش، معناتها حاجة تنضاف لنا. حكينا بالقدا مع بعضنا، قلنا معناتها الحاجات اللي صارونا ما لازمهمش يعاودوا يصير، وهذيك كيفاش جمعية ال progresse و joueur ات معناتها ي progresse. ان شاء الله نكونوا ما خير ان شاء الله. لا صحيح، معناها ترجع الاحصائيات، معناها كل ماتش نلعبوا البرا نجيبوا résultat باهي من نقبلوا اهداف. الحمد لله اليوم معناها ما تسجلش اهداف، l'objectif هو كان معناها باش نسجلوا وما نقبلوش. الحمد لله كانت معناها هذاك هو l'objectif نتاعنا. بالمناسبة هذه نشكر الاولاد الكل معناها rendement اللي قدموه، سواء اللي لعب سواء ما لعب سواء على ال gradins. ان شاء الله مازال ما تحسمش، معناها المقابلة مازال ما تحسمتش، مازال عندنا مقابله الاياب، ان شاء الله نكونوا حاضرين خير من هكا باش نترشحوا للدور النهائي ان شاء الله. وميتشو يعترف ويقول لعبت. امام احسن فريق في افريقيا، هذا يخليك يعني تطمح اكثر لل Champions League والمرور لليابان. هذا يحط علينا ضغط اكثر. احنا نعرف اللي ترجي معناها ماشي في نسق تصاعدي، يلزمنا نزيدوا نخدموا، ما زلنا ما وصلناش احنا احسن فريق في افريقيا، يلزمنا بالنسبة لي انا نظرتي انا ما زلنا نجموا نتحسنوا اكثر، ما زال الترجي الرياضي التونسي عنده برشا lacunes موجودين يلزمنا نحسنوهم في بعض معناها في توقيت من وقت المباراة. احنا ما زلنا ما وصلناش لليابان، ما زلنا ما وصلناش للدور النهائي، توا ما زلنا شوط ثاني في الدور النصف النهائي يلزمنا نلعبوه ويلزمنا نفوزوا به. واقعية أكيد من كلام مدرب كبير يعرف شنو قاعد يقول. يظهر لي خالد كما قال سي نبيل مازال ما تلعب حتى شيء، مازلنا ما مشيناش لل Japon، مازال الترجي مشى لل Japon، أكيد مازالت مباراة الدور نصف النهائي إياب، ومازال مباراة النهائي، معناتها مازال زوج أشواط معناتها.